الدوري. الديربي عصام. يعني الديربي عنده طقوس خاصة، يعني ما بين فريق الوداد موجد لكم. الرجاء البيضاوي والوداد. وهذا جميل، لان كنعرفوا يعني المباريات كتسبق الديربي كتكون عندها اهمية. الرجاء حقق انتصار في مباراة مؤجلة مع شباب الحسيمي، الوداد انتصر على اولمبيك خريبكا، وبالتالي نتمناو بانه نفسية اللاعبين مرتفعه، ويتمناو ان شاء الله باش نقدموا، يعني اهم شيء نقدموا مباراة جميله، ويعني تكون هذه المباراة الديربي يعني جميع المغاربة يعني الصورة ديال كره القدم. صوره الكره. الجمهور متفوق عليكم هذه الايامات، دائما الجمهور تيكون احسن من بطبيعة الحال جمهور الرجاء البيضاوي من هذا المنبر. الرجاء والوداد يعني في الديربي. لا، في الديربي انا تكلمت لك على المباريات اللي لعبناها قبل، فتنظن يعني جمهور الرجاء البيضاوي يعني تنشكروا من هذا المنبر، يعني جمهور تيحضر تيساند الفريق ديالو، حتى فريق الوداد حتى هو تنظن به الجمهور ديالو تا هو تيساندو، ورغم المشاكل اللي كانت عنده والحالة النفسية اللي كانوا فيها اللاعبين حاولوا انهم يتجاوزوها. يتجاوزوها، حاولوا. ملي كينتهي المباراة تمشيو مباشرة للجمهور تحييو باش يبقى هذه. تتمنى تكون هذه المبادرة ان شاء الله، تنتمنى من هذا المنبر تنتمنى تكون هذه المبادره. فالجمهور يعني الجمهور لا الفريق الوداد ولا فريق الرجاء يعني تعطي واحد الصورة جميلة ومعبره يعني باش تتفرج في الديربي.